السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. رمضان كريم. رانا ولينا بعد غياب طويل وجينا وجبنا في يدينا حاجه حلوه اليوم ان شاء الله. راح نشوفوا الوصفه تاع الشراك العريان. واش نسحقوا فيها؟ نسحقوا 125 غرام تاع مارغرين تكون طريه، مغرف تاع ديسير تاع لافاني، قرصه ملح، 3 مغارف كبار تاع سكر غلاس، فنجال تاع اتاي زيت، ونفس الفنجال نقيسو به ما زهر. وعندنا مغرف صغير تاع الخميره الكيميائيه. نحركوا هذاك الخليط تاع الزيت والمارغرين والمزهر حتى يولي هكا خليط متجانس. نضيفوا له اللافاني والملح والسكر ونواصلوا التحريك. نكملوا نحركوهم باش نضيفوا الفارينه. هذه الوصفه تقطع لكم حوالي 26 حبه، بوزن 30 غرام. انا وزنتهم 30 غرام، تما الا وزنتهم 35 حتكون اقل. دوكا نبداو نضيفو في الفارينه بالعقل. الفارينه كي نبداو نضيفو فيها نديرو معها مغرف صغيره تاع الخميره الكيميائيه، ونبداو نجمعو بلا ما نعجنو، نجمعو غير بالاطراف تاع الاصابع. هذه المقادير تعطينا الحلاوه تكون معتدله، تما اللي يحب الحلاوه شويه زياده يزيد شويه في السكر. انا جاتني حلاوه معتدله مليحه، عجبتني هكا. نبداو قلت لكم من هنا، كنت نقول لكم بلي نجمعوا باطراف الاصابع حتى يولي العجين يتنحى وحده من الغيسيبيون. نحاذروا برك بالعقل، ما نزيدوش الفرينه بكميه كبيره، نروحوا غير بالعقل باش تقعد لنا العجينه طريه. فوالا هكا انا يعني نشوف فيها بلي ماهيش اي محتاجه حوالي مغرف كبيره تاع العشاء، هذا مكان وراي واجده. هكا شتو كيفاش تتنحى وحدها من الغيسيبيون. بانت لي محتاجه مغرف تاع العشاء، زدت لها هذيك المغرف ونخليها ترتاح. هكا نخليوها طريه، لازم تكون طريه، ما نيبسوهاش وبعدا كي نيبسوها ما تعطيناش النتيجه اللي نحوسوا عليها. فوالا هكا خلاص هي واجده. ها ماهيش تلصق في اليد، راهي طريه. نغطيوها بكيس غذائي ونروحوا نوجدوا الحشو مع بعض. انا هنا في الحشو عندي خلطت شويه لوز وشويه جوز. اللوز درته بالقشور، كيلت بهذا الكاس، تما درت كاس ونص. هذوك هما 3 كيلات، الكيله معناتها راهي نص كاس. زدت لها نص كاس تاع السكر، نحركهم مليح حتى يتخلط السكر مليح مع اللوز والجوز. ونبدا نضيف في المزهر بالعقل. المزهر ما تديش بزاف، تدي حوالي مغرف تاع العشاء ولا مغرف ونص. نزيدو غير بالعقل ونعجنو حتى تولي تتلايم، ما تزيدوش بكميه كبيره خطره يجري لكم الخليط. نزيدو بالعقل، كي نشوفوا ولا يتعجن ولا يدير لنا يتلايم لنا شويه نحبسو. كي نحبسو ونزيدو له يا اما نص مغرف كبيره تاع العشاء ولا مغرف تاع ديسير تاع مارغرين، ونعجنوها مليح حتى هذاك السكر يطلق لنا كاع العسل تاعو. فوالا هكا ندخل هذيك المارغرين مليح مع الخليط ونعجن، وميمتو راني نعجن باش السكر يذوب. دوكا نروحو نوزنو العجينه انا قلت لكم وزنتها بوزن 30 غرام. نتوما لكم الاختيار من 30 حتى ل 35 غرام. انا درتها 30 غرام وخرجت لي 26 حبه بوزن 30 غرام هكا. والحشو توزنوه من 12 غرام حتى ل 15 غرام، تسمع على حسب شحال درتو نتوما. الا درتوها 35 ديروها 15 غرام. الحشو تاعنا نديرو 15 عفوا. نكمل نوزنهم كامل ونوجدهم. فوالا هكا راني وجدتهم كاع، جاوني 26. قلت لكم 26 حبه. لافارس انا وزنتها بوزن 12 غرام. كنت وجدتها نص من لافارس درتو حابش باش يجيني ساهل، والاخر خليته قلت كي نلحق عليه نزيد نكمل نوجدو هكاك. هناني نوزن في لافارس، نوجد كلش قدامي ونبدا نفاصوني. ان شاء الله تجربوها، الوصفه تخرج هايله، على بالي بلي تعجبكم. تخرج بزاف بنينه، بزاف هشيشه، الحشو يقعد طري بزاف هايله تخرج. هنا كنت قلت لكم الحشو نص درتو حرابش ونص مازال. هنا كنت بديت نفاصوني. حنو ندير معكم حبيبات
نفتحها غير بيدي، ما تحتاجش الحلال، ونديرو الحشو في الطرف ونرولي عليه ونغلقوه مليح، نغلقوه مليح. وكي نفاصوني نروليو على الطروفه باش يولو رقاق، والوسط نخليوه بومبي هكا، نسقموها ونحطوها بجهه حتى نكمل الكميه. واش نروحو نديرو حبه بيض كومبلي، نديرو لها شويه لافاني، وندهنوا الحبات تاعنا بالبانسو، ونديرو لهم لوز ايفيلي. انا استعملت لوز ايفيلي، كاين اللي يحب يستعمل لوز باكاسي ولا الكاوكاو ولا كيما حبيتو هكا. ندير لها ونحطها في السنيوه هذه قدام هذه. هنا كنت دخلتهم طابوا، ما راح لي المقطع اللي دخلتهم على 180 درجه، كنت سخنت الفرن من قبل حتى يتحمروا. نرشهم بالسكر غلاس كما راكم تشوفوا، نرشهم كامل بالسكر غلاس، ونشوفوهم دوكا في صحن التقديم. هاملك معايا خرجوه هشيشين، شوفوا الطري، الحشو الطري، يعني خرج ما شاء الله. يعني نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه تخرج رائعه، وتخلوا لي رايكم في لي كومونتير. تهلاو في روحتكم، صحه فطوركم، والى الملتقى ان شاء الله. سلام.